السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم طريقتي في البيتزا. كنتمنى بعدا تكونوا في احوال جيده وصحه عاليه. هاد القناه سميتها ام غفران، اللي باقي ما تابوناش يتابونا في لاشين ديالنا باش يوصلوا كاع الجديد. وان شاء الله الا عجبكم هذا الفيديو خليوا لي لايك، واللي بغات تخلي شي كومونتير زوين ولا شي تعليق ولا حتى انتقاد على لا مرحبا بكم على الراس والعين. دابا غادي نوريكم العماره ديال البيتزا ديالي اشنو كنستعمل فيها. بعد اليوم انا غادي ندير بيتزا عامره غير بالخضره والفرماج، حقت انا ما كيعجبنيش نخلط الخضره مع الطون مع الدجاج مع الشامبينيون. كنبغي كل مره ناكل فيها بيتزا ناكلها بحاجه مغايره. اليوم بلا ما نطول عليكم الهضره، عندنا واحد البصيله واحد الفلفله. المهم على حساب بغيتي تنقي فلفله كان عندك الموز ديالها نقيها، بغيتي ديرهم صغار مربعات كيف ما بغيتي. عندي هنايا الدنجال، عندي هنايا البزار مليحه، شويه الكمون التحمير وديت اللاصوص. فرماج باقي ما طالقش ليا من الثلج حتى من بعد غنشاركو معكم ملي غنحكو. عندي مطيشات محكوكين، وعندي واحد المعلقه ديال المطيشه مركزه. عندي هنايا الربيع، وعندي الثومه، وعندي هاد العشبه هادي بغيت نشاركها معكم كتجي زوينه. كاين اللي كيقول لها المانتي ولكن هي في الاصل ماشي المانتي. هاد العشبه هادي طاليانيه، جاب لينا واحد الراجل عنده ريستوران في الطاليان وغرسناها في الجرده بقيت كنستعملها. هي قال لي كتجي زوينه في البيتزا وحتى في لي باط. المهم انا غادي انا تعمدت نقطع عرش باش تعرفوها، واللي عرفت سميتها بالعربيه تخليها زيت الزيت. المهم دابا انا غادي نحط الفلفله ديالي تنزل هي والبصيله، ومن بعد غنرجع معكم. هاد الدنجال غادي نقليه ولكن ماشي بالزيت الرومي، غادي نديرو فيه شويه ديال الزيت البلديه وغادي نقص عليه البوطه باش ينزل، وفي نفس الوقت ما بغيتش تجيني عامره بالزيت المائده بزاف. و لاصوص ديال المطيشه غندير عليها شويه الابزار، شويه التحميره ولا الفلفل الاحمر كل واحد كيفاش كيقول لي، وغندير عليه الكمون، وغندير مليحه قليله، وغندير هذيك العشبه اللي قلت لكم من طبيعه الحال الربيع والثومه. صافي ماني غادي تفرغ ليا المقله من البصله والفلفله، غادي ندير وراها الدنجال حتى هو غادي يتقلى. وفي نفس الوقت ملي غنحيدهم غنخلي هذاك الزيت اللي بقى لي هنايا غندير فيه شويه ديال الزيت البلديه، وغادي ندير هاد لاصوص ديالي الطيب ونرجع لكم. وشي نهار غادي ندير معكم غنحاول نوريكم هاد الغرفه كيفاش كتنوض، واللي عجبتها تقدر تمشي تسول عليها وتغرسها حتى هي. صراحه زوينه بزاف لي باط وبزاف كتنفع، وخاصه فيها بزاف ديال الفيتامينات للدراري الصغار. كنتمنى تعجبكم البيتزا ديالي، واللي ما عجبتكمش خليوا لي تعليق. المهم نعرف شنو هي الحاجه اللي فيها خايبه. انا غنمشي دابا نطيب هادشي ومن بعد نرجع معكم نوريكم العجينه ديالي. انا رجعت معكم دابا. عندي هنايا معلقه ديال الخميره ديال الدار، عندي هنايا معلقه ديال الملحه، عندي هنايا شويه ديال الزعتر. صراحه انا كيعجبني المذاق ديال الزعتر. هاد الزعتر راه مغسول ومنقي وكامل، يعني ما غاديش تحتاجي تبقاي تنقي فيه. وعندي هنايا معلقه ديال الزيت البلديه. ما عبرتوش حقاش انا عندي داكشي قياس معلقه كبيره. انا موالفه كندير العجينه بحال هكا. هي بسم الله الماء دافي. المهم اللي فيها ما تدلك، واللي ما فيهاش ما تدلك تخلطها وديرها في الكوكو تسد عليها، ولكن خاصها تخليها النهار كامل ولا الليل كامل اللي ما دلكتهاش. انا دابا ما عنديش الوقت باش نخليها بصراحه. انا ما في دمها يدلك ولينا كلنا معجزات، خاصه دابا ولا هادشي الالكترونيك ولاو العيالات معجزات باغيين العجانه كلشي باغيين هو واجد. وبالنسبه للدقيق راه درت شويه ديال القمح والفور، حقاش القمح كيجي ثقيل في البيتزا وما كتجيش خفيفه وهشيشه.
قلت راه كل وحده وطريقتها كيفاش كتدلك. في الحقيقه العجينه راها رياضه، اللي ما كتنوضش دير الرياضه كتنوض تعجن ولا بد. لاحظوا البنات الا ما عجنتوش شي نهار تحسوا بكتافكم بحال مشيتي لاصاف. وبالنسبه لاصوص ديال المطيشه قبيله كنت غنقول لكم بالنسبه لي عندها مطيشه حامضه وما تزيدش عليها الحموض بزاف، خاصه في البيتزا. تشد واحد الخيزوبه وتسلقها وتحكها معاها وتخليها طيب. جربوها البنات وغادي تلاحظوا بلي راه ما غاديش يبقى المذاق ديال الحموضه نهائيا. انا دابا شاركت معكم شويه كيفاش كنعجن، ولكن ما خاصنيش نطول عليكم الفيديو اكثر من هكا. غنقطع وباقا غادي ندلك حتى ما يبقاوش هذوك الحبيبات نهائيا، تولي العجينه ملسه. الا بغيتي ما تاكلش العجينه سميتها البيتزا مطقسه. دابا غادي ندلكها مزيان وغادي ندهنها بشويه ديال الزيت وغادي نغطيها بهاد المنيديل ومن بعد نرجع معكم. انا باقا دابا خديت ندلك بلا ما يجيكم الفيديو ديال الصلصه. انا شكون فرماج ديري فيها واحد البيضه، ديري فيها 3 فرماجات هذاك المثلث، ديري فيها شويه ديال الزيت في المائده، شويه الابزار، شويه المليحه، طحنيهم في المونيميكس وتكبيهم في البيتزا. حتى هي كتجي روعه. شي مره نجرب معكم البيتزا بطريقه اخرى. ديروا الصلصه ديال البيشاميل كتجي زوينه. الصلصه ديال البيشاميل رخيصه ما كاينش اللي ما كيعرفيش، خاصه ما حنا عارفين بلا في المغرب عندنا فرماج غالي. هو ماشي حقاش فرماج غالي حنايا ما نطيبوش وما نفرحوش عائلتنا وما نفرحوش وليداتنا. تقدري طيبي بالقليل كيف ما تقدري طيبي بالكثير. انا بالنسبه لي المراه هي اللي تكون مكافحه وتقبل بداك الشيء اللي عندها تخدم به. بحال عندك الماعن بزاف، بحال ما عندكش، بحال عندك عجانه، بحال ما عندكش، الحمد لله ربي عطانا ايدينا، عطانا عقلنا، عطانا بزاف ديال الحوايج باش نتعلموا ونبتكروا باش ما نبقاوش واحدين في حاجه وحده. ماشي انا ما عنديش فرماج صافي ما غنطيبش ما غنديرش، لا علاش نطيب ولو نعرف انا ندير بيتزا بلا فرماج كاع وما نخليش وليداتي بلاش. هذه هي الصلصه، شفتوها كيفاش جات. دابا غادي ندير معلقه ديال الصلصه الحمد لله. كلشي ولا دابا كلشي ولا رخيص، كلشي ولا موجود، خاص غير الوحده تحيد العجز وتنوض وتشوف شنو خاصها طيب. هذا هو هذاك العشبه اللي قلت لكم شكل زوين، حتى ديكورها زوين من غير. وفات الساعه دابا الفران راه كيسخن، واخا هي بيتزا ما كتحتاجش الفران يكون سخون، واخا ما يكونش سخون تقدري تدخليها كاع. كنبغي نربح الوقت وصافي باش ندخلها يكون هو ديجا سخون. ناخذ شويه ديال الفلفل الكثرة اللي عندها الوليدات صغار ما يمكن لاش دير حتى شي حاجه. دابا انا راني كنجربي وكنقصقص شويه غيبدا يغوت، خاصني نمشي هكا. هذا هو الدنجان، شوفوا كيفاش كيجي زوين في نفس الوقت ما واخدش الزيت بزاف. كنتمنى تعجبكم البيتزا ديالي. اما الفرماج دابا ما غاديش نديرو دابا، ما غاديش نديرو دابا، غادي ندخلها حتى طيب وعاد من بعد نخرجها وندير ليها الفرماج الاخر اللي باقي عندي وعاد نرجع معكم. دابا نغسل يديا غادي نقطع الفيديو. غادي ندخل هاد البيتزا هذه طيب في الفران ومن بعد نرجع معكم.
الزيت ديالي من بعد ما طابو جو زوينين وبنان في نفس الوقت صحيين. ناخذ معكم واحد الطرف باش تشوفوا شحال كيجي زوين. شوفوا من اللور شحال محمره، كتجي زوينه بزاف. كنتمنى تجربوها، واللي جربتها وعجبتها العجينه، خاصه العجينه. اما العمره ماشي شي حاجه، العجينه زوينه. الزعتر وزيت البلدي كيعطيها واحد الطراوه زوينه للعجينه ديالك، وصحيه بزاف بالنسبه للوليدات الصغار. وحتى هذيك الخضره انايا خليتها ناشفه، ما قويتش ليها الزيت باش بحال هكا ما تضرناش، خاصه انا عندي وليد صغير ضروري غادي يبغي ياكل. كنتمنى تعجبكم، واذا عجباتكم خليوا لي لايك، واللي باقا ما تابوناتش لاشين ديالنا تابونا باش يوصلها الجديد ديالنا ان شاء الله. ومازال وصفات زوينين وحسن من هذا الشيء. كنتمنى لكم الصحه والعافيه باش تبقاو ان شاء الله متبعينا. السلام عليكم.